عن الزمن وعللوه. شايف الشباب؟ راحت علينا. ايامهم ما حدا بياخذ وقته ووقت غيره. أنا لا أكلمك أنت. لا يعيبك أن تكلمني وأكلمك. أمي، ما بك؟ لا شيء يا ولدي، إنما هو ذكر الموت. كثير كثير حلو، الشمس طالعة والهواء نظيف والورود حلوة. وآمل أن يتحقق على يديك حلمي وأكمل نصف ديني. هذا يخالف ما بظني ويقيني. ماما، ايش عم بصير؟ نحن وضعنا هلا مو مثل الأول، ولسه لقدام ما بنعرف ايش بده يصير فينا. الله، ما أطيب قهوتك يا خالة، شو بتحطي لها؟ إن شاء الله ألف صحة وعوافية. على قلبك. أنا بحط الهيل لحاله، بس ما بحطه ناشف. أيوة. لا. دخيل خلاصتك، ابنك غريز، خوفتيني عليك ست الكل. الله يرضى عليك.